السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله باذن الله باش نبارطاجي معكم وصفه مملحات بزاف سهلة وبنينه. نبداو بسم الله على بركة الله. في مقلة درت شوية تاع الزيت، قليت حبه تاع البصل، درت عليها هنا كمية تاع ال viande hachée. نحل مليح هذيك ال viande hachée مع البصله ونخليهم يتقلاو على نار تكون هادية. بالنسبة للتوابل غادي ندير هنايا فلفل اسود والملح. دائما خلو التوابل في الاخير باش تقعد هذاك le goût تاع les épices يقعد في هذيك الكفتة. هنا ضفت لها 3 حبات fromage portion، وغادي ندير زوج مغارف كبار تاع الكريمة السائلة. نخلط كامل هاد المكونات مع بعضهم ونخليهم بجيه حتى يبرد لي الحشو مليح. نروحو هنايا نجيب la pâte feuilletée. بالنسبة la pâte feuilletée انا شريتها جاهزة، يعني كانت واجدة عندي. بالنسبة للاخوات تنجموا تصنعوها في الدار ولا تشروها. غادي ندير هنايا الحشو كامل في الوسط بهذا الشكل، وغادي نضيف عليه هنايا fromage mozzarella، ونجي هنايا نجيب la roulette تاع البيتزا وندير خطوط مائلة بهذا الشكل. ونجي هنايا اخواتي ونبدا نلف فيهم بهذه الطريقة وحده بوحده حتى نكمل كامل الكمية، ونبلعها هنايا في الاطراف. ومن بعد نجيب هنا حبه تاع بيض ندهنها كامل كما راكم تشوفوا بهذا الشكل، وندخلها للفرن طيب على درجه حرارة 200 درجه. ما ديروهاش في الوسط، ديروها شوية في الاسفل. درت لها هنايا شوية تاع les grains وغادي ندخلها طيب. وهذه هي النتيجة النهائية تاع المملحات تاعنا تاع نهار اليوم. غادي نقسمهم قدامكم باش تشوفوهم كي جاو دايرين. صدقوني تجي بزاف بنينه، نتمنى ان شاء الله تجربوها. ما بقى لي نقول لكم اخواتي دمتم في رعاية الله وحفظه، الى الملتقى ان شاء الله مع فيديو اخر. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو خلوا لي راكم في les commentaires، ما تنساوش تشجعوني باللايكات. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.